السلام عليكم. بالنسبه لهذا الفيديو هو على سويت ديال الفيديو السابق. في هذا الفيديو ان شاء الله غنطرقوا الكوردوني كارتيزيان soit un référentiel ou bien un repère O, X, Y, Z, des vecteurs unitaires I, J et K, portés respectivement par OX, OY et OZ. Le vecteur unitaire, c'est-à-dire le module de I égale le module de J égale le module de K égale à 1, porté par OX et OY, yani I porté par OX, هي I. هنا OY هي J وهنا عندي K. On considère un point M dans l'espace, يعني هذا point M في الفضاء، كاين في الفضاء دي كوردوني X Y et Z. الوغ باش نعرفو هاد البوان M الإحداثيات ديالها خصني ندير ليها البروجيكسيون على هاد لو بلان أو إكس إيكغيك ونشوف الارتفاع ديالها مع زد. الوغ كندير البروجيكسيون الإسقاط العمودي للنقطة M على هاد لو بلان كنتحصل على اش، وبالنسبة لهاد الاش كنشوف إيكغيك ديالها هو و زد ديال او إكس ديالها هو، دونك إكس و إيكغيك. وهنا كندير عندي هاد المسافة اش ام اللي هي زد. الوغ واخيرا كنشوف بلي او ام عندها اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد كا. الا جينا كاع نطبقو علاقة شارل كنلقى بلي او ام كتساوي او اش بلس اش ام. فوالا او اش هي او اش وهي اش ام. Chaque point est défini par ses coordonnées qui sont uniques. يعني كيكون عندنا البوان ام كنلقاو راه عندها واحد اكس وواحد ايكغيك وواحد زد، ما يمكنش تكون عندهم جوج اكسات ولا جوج ايكغيك. ديبلاسمون اليمونتير يعني ديك المتجهه الانتقال، المتجهه باش تتحرك. مثلا عندي على لانستون تي عندي واحد البوان ام هنا، على لانستون تي بريم كتكون عندي ام بريم هنا. الوغ خصني نشوف انا ديك الفيكتور باش تحرك هاد ام باش نتحصل على ام بريم. قلنا او ام ايكالا اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد كا. الوغ دي او ام اللي هي فيكتور ديبلاسمون ايكالا دي اكس اي بلس دي ايكغيك جي بلس دي زد كا، بحيث انا هنا كندير لا ديريفي غنشوفوه من بعد اللي هو مهم. الوغ كنجيو دي او ام هي او ام بريم، هي او ام بريم موا او ام، يعني le point final moins le point initial. دي او ام ايكالا او ام بريم بلس هاد الموا كنقلبو كيكون عندي ام او. دي او ام ايكالا ام بريم، يعني ها هي الفيكتور ديبلاسمون، ها هي الفيكتور ديبلاسمون. سيتادير الا جيت انا دابا نشوف داك دي اكس عندي ام، ها هي مثلا اش، وهنا هاد ام بريم عندها هاد اش بريم، يعني كيكون عندي هنا اكس وهنا كيكون عندي واحد اكس بريم، هذه هي دي اكس. ونفس الشيء ها هي إيكغيك بريم، ها هي إيكغيك، يعني هذه هي دي إيكغيك. ونفس مع كنديروها لدي زيد باش نلقى دي زيد، هنا زيد بريم وهنا زيد، وهاد الديسونس هي دي زيد، بحيث دي إكس هي إكس بريم موا إكس. دي إيكغيك ميم شوز إيكغيك بريم موا إيكغيك. دي زيد هي زد بريم موان زد. ثالثا لي كوردوني سيلندريك. علاش نحتاجو لي كوردوني سيلندريك؟ عندي واحد البوان ام مثلا كدور على واحد لاكس او زد. الوغ الا بغيت نخدمها بلي كوردوني كارتيزيان كتكون صعيبه عليا، دونك الحل الوحيد خصني نخدم بشي كوردوني اللي هما باش يسهلوا عليا المأموريه. الوغ كوردوني سيلندريك كيكون عندي لا باز اورو او في اي كا افيك لي كوردوني رو مع في مع جي. عندي ام كتكري لي واحد السيركل مثلا ولا ان سيلندر، كندير لها مثلا الا بغيت الاحداثيات ديالها كندير لها البروجيكسيون كيما درت في كارتيزيان. وهنا كيكون عندي غو، هاد ديسونس بين هنا وهنا كيكون عندي غو، وهاد الفيكتور هي اوغو، يعني كتكون هنا هي اوغو، وهي او في غادية مع في، بحيث او في بيربونديكولير على اورو، وكا ديما تكون طالعة الفوق. وها هي في ديما اونتر او اكس
مع او اش كنلقى في اي قلنا او اش هي غو كوردوني غو قلنا في توجور اونتر 0 اي دو بي يعني ديما هاد في كضرب ليا دور هنا باش تكري ليا واحد السيركل autour de l'axe OZ. Et d'après relation de Charles, on a OM égale à OH plus HM. HM. OH اللي هي ρ. Voilà. ρ plus HM اللي هي Z. هذه تساوي Z. Z fois le vecteur اللي هي K. اللي هي vecteur unitaire مع l'axe Z. Donc OM هي OH plus HM كنتحصل على OM. بها نبلي با حيت هاد M راه درنا ليها البروجيكسيون على هاد المستوى يعني راه كاين عندي واحد الزاوية قائمة هنا بلي با. الوغ نشوفو دابا الغولاسيون اونتر لي كوردوني كارتيزيان مع سيلندريك. إلا جينا لهاد المستوى هو او اكس ايكغيك ها هو بصنا هنا ها هو او ايكغيك اكس عندي هنا غو ها هو غو بين ايكغيك مع اكس وهاد الفيكتور اللي هي او في. الوغ اكس كيساوي باينه غو فوا كوسينوس في كندير لها اسقاط ديال هادي ايكغيك اللي هو كندير الاسقاط ديال هادي اللي هي غو سينوس يعني الزاويه المقابله ها هو هادي مقابله مع هادي والزيد راه كيبقى الزيد ما كيتغيرش. والى عندنا غو فيكس نبداو بالزيد فيكس مع في فيكس. هاد الزاويه غتبقى هكا وهاد الزيد وهاد الارتفاع ديال ام غتكون كما كان وعندي الفارياسيون ديال غو. الوغ الموفمون ديال ام غتكري ليا واحد الدروات ستادير يعني غتبقى فيها هكا زيد هكا يعني ام غتمشي مع هاد اورو وغتكون هكا دونك غتكون غاديه مع هاد اورو. الا عندي نعتبرو غو فيكس وزيد فيكس يعني كتفاري في كتغير من زيرو كما قلنا من زيرو حتى ل 2 بي. الوغ الموفمون ديال ام غتكون عباره عن سيركل ها هي كدور هكا حيت الزيد ديالها فيكس وغو ديالها غو ديال السيركل راه كيكون ديما فيكس. ولا عندي في فيكس وغو فيكس وزيد كيفاري يعني ام كتكري ليا واحد الدروات اللي غيكون باراليل مع او زيد. فوالا maintenant نطرقوا الغولاسيون اونتر لي فيكتور ديال لا باز سيلندريك مع لي فيكتور ديال لا باز كارتيزيان وهذه مهمه غتحتاجوها بزاف الخطرات ان شاء الله. يعني عندي اي اللي هي بورتي بار او اكس جي بورتي بار او واي وعندي غو اونتر او. الوغ عندي في بين غو مع اي الوغ اورو كندير البروجيكت كندير الاسقاط هادي نسقطها على هادي اللي هي كوسينوس في فوا اي بلس سينوس في فوا جي وعندي او في اللي هي موان سينوس لحقاش هنا عندي موان اي هادي كتساوي موان اي دونك هي موان سينوس في فوا اي بلس كوسينوس في فوا جي. ديانيغمون هاد الشابيتر غنطرقو الكوردوني سفيريك. علاش كوردوني سفيريك؟ مثلا عندي واحد السفير عندي مثلا واحد الكره نخدمها بكوردوني سيلندريك امبوسيبل تكون صعيبه الا خدمتها بكوردوني كارتيزيان حتى غنصعب الماموريا على راسي دونك غنختار لي كوردوني سفيريك اللي هما يسهلوا ليا الماموريا. الوغ قلنا لا باز اورو في او تيتا اي او في دي كوردوني ار تيتا اي في كما لاحظتوا عندي او في هنا كتعاود بين الكوردوني سفيريك مع كوردوني سيلندريك يعني عندي العلاقه بين كوردوني سيلندريك مع كوردوني سفيريك كما كتلاحظوا. هيا عندي واحد السفير عندي بوين ام هنا الوغ او ام كتساوي ليا ار يعني الموديول ديال او ام هو ار ايكال او ام الموديول ديال او ام وهذه بورتي بار اورو. وعندي تيتا اونتر او زد مع او ام تيتا بين او زد مع او ام اي توجور تيتا اونتر 0 اي بي هي ما كتوصلش 2 بي بحال في هي كتضرب غير دور هكا من 0 حتى بي. وعندي في كما شفناها في سيلندريك بين او اكس مع او اش. ها هي دابا ندير البروجيكسيون ديال هاد ام ها هي اش هنا دونك ها هي في
بحيث او تيتا سي دو فيكتور اونيتير طونجونت اون ام دون لو سونس دو تيتا، يعني ها هي تيتا غتكون هكا، بحيث تيتا و تيتا بيربونديكولار مع او ار، وهاد او في اما تدخل ولا تخرج، ولكن ديما هي كتشوف على برا كتخرج، كيما او ام ايكالا ار او ار. لا باز سفيريك ديما او ام ايكالا ار او ار. Alors, d'abord, نشوف la relation entre les coordonnées. La relation entre les coordonnées sphériques مع les coordonnées cartésiennes. أولا غنبداو بعدا بلي فيكتور. قلنا لي فيكتور ديما كنخدمو بهذا، ها هو كما قلت لكم، عندي او ار، عندي او تيتا، او في ها هي خارجه بوان، عندي كا باش نعقل على هاد لا باز، عندي كا بيربونديكولار ديما على اورو. هادي عفوا هنا عندنا او في، هنا غتدخل هاكا، هنا عندنا او في غتدخل على حساب لا ريغل دو تيربوشون. عندي او ار هكا و تيتا هكا، يعني كندير هكا و او في كتدخل لداخل، فوالا. الوغ دابا غنمشيو لغولاسيون انتر لي كوردوني. عندي اكس، نشوف اكس شحال كيساوي فونكسيون دو ار اي تيتا اي في، وكذلك ايكغيك وكذلك زد. واخا عندنا هاد ديسونس هي هادي كتساوي ار سينوس تيتا. في سيلندريك هاد ديسونس مثلا كتكون كتساوي غو، ولكن هنا هادي كتساوي ار سينوس تيتا. علاش؟ ها هو هاد تريونغل قائم الزاويه هنا، ها هي حيت ام درنا البروجيكسيون على او زد. الوغ هذا كيساوي ار سينوس ديال تيتا، ها هي تيتا وهي ها هو سينوس. دونك اكس كيساوي هذا فوا كوسينوس ديال هاد في، ها هو ار سينوس تيتا اللي هو ديستونس فوا كوسينوس في. بالنسبه لايكغيك حتى هو ار سينوس تيتا، ديما هاد ديستونس كتبقى هي فوا سينوس ديال في، ها هي ايكغيك وهي اكس. والزد هو كوسينوس ديال هاد الزاويه، كوسينوس ديال تيتا فوا ار، ها هي. وبالنسبه لهاد الغولاسيون اونتر لي فيكتور دي باز، يعني لي فيكتور ديال سيلندريك مع كارتيزيان و سفيريك مع سيلندريك، و لو غولاسيون اونتر لي كوردوني راه هي مهمه. اللي ما فهم شي حاجه يقولها لينا، حيت غنحتاجوها في الشابيتر ديال الثانيه اللي هي السينيماتيك ديال بوان ماتيريال، يعني داكشي ديال الفيتاس وديال لاكسيليراسيون. السلام عليكم الخوت، وما تبخلوش علينا بلي جيم وبلي بارطاج باش تعم الفائده، وشكرا.